350 فيرجن 2 بنسويه، بس بيحكي عن التكنولوجي تاعيته، شو بيستعملوا، شو هي البوست تكنولوجي تاعيتهم وكيف تشتغل وشو سعر الصباط. خلينا نشوف. هيدا هو الصباط. هيدا الصباط طبعا هلا اليوم نزل. اليوم نحن ب 7 اوكي ب 7 2019 شهر 6. اوكي ييزي Adidas Yeezy 350 فيرجن 2 بلاك. طبعا هو اللي ببينه لما يكون فلاش ضارب عليهم ببينه وايت. الدرزة الحمراء اللي ورا طبعا هو في البوست تكنولوجي ثيرموبلاستيك تكنولوجي، هن مثل حبوب صغار، والشغله الحلوه فيه بسموه انرجي ريتيرن. انرجي ريتيرن يعني عم نحكي على reducing the loss of energy. يعني انت لما بتلبس صباط غير هيدا الصباط تستهلك انرجي اكثر، تستهلك طاقه اكثر. غير هيدا الصباط اللي بخفف لك الطاقه، هيدي ما بيتعبك، يعني same run with less effort، يعني نفس الركضه مع اقل تعب، فينا نقول هيك يعني. هيدا هو الصباط. سعره بأديداس ما فيك تشتريه هلا لانه خلص وقت انك تشتريه، حقه بحدود $300. طبعا هيدا بوصل ل $1000 اذا في اشخاص بيرغبوا، يعني فيك تلبسه تستعمله بعد شهرين 3 فيك تبيعه برا ب $1000. هيدا هو الصباط. هيدي هي التكنولوجي اللي بيستعملوه. مثل ما قلت لكم البوست تكنولوجي، اي صباط فيه بوست تكنولوجي يعني عم نحكي على راحه كثير عاليه. بيستعمل بالركض باي شيء، مش بس ركض، اذا عم تلعب باسكتبول، اذا عم تلعب فوتبول، كله بيستعمل بنفس التكنولوجي. حتى الرننج، هو الرننج بس فيك تستعمل هيدي البوست تكنولوجي باكثر من شغله. حبيت اشرح لكم عن هيدا الصباط وان شاء الله تاخذوا فكره عنه. وهيدا هو شايفين بيجي معه هاي هيدي. اوكي شايفين من جوا شكله. شكرا لكم سمعتوني. ما تنسوا لايك، سبسكرايب. سلام.